بسم الله الرحمن الرحيم. بعد ما جبيت متأكد اتكلف لي مانا خريجنا شاري مانا هكذا ورحت كده كنت ما كنت ناوي ورحت شاري ناوي حاجة سمراده كيك خليفة جابت منطقة كده توت كده كده دوكرة بات هذا فعلت ورحت كده جديد كده ورحت وشاري بيت شريت برا أما كرّك هذا لك شريت برا بل كرّك هذا ليه جاته بس كنت جديد کی ضرورت نہیں ہے اور میں تو أنا ولا كامل وتعب ترى شريت بقى ما تقبل شلون في خدمة ما لا تقبلوا أنتم يعني دون برفوت برفات لا تشتي أكره جد ملي فرموا جسوا يعني شريعة مكملة إذا كان بالطريقة في التمام شريعة لا تبقى تهارت الطريقة كبي بالا تبقى تهارت شريعة تهارت غير يعني تجاهل جود الطريقة كبي بالا تبقى تهارت باطل يعني كانوا كيفوا كانوا كل أمر أجيباتا رو طريقة خلاص يشرع ومدرج طريقة طريقة مرسل كامل مجراني ضروري جو هنا بابا شريعة طلية جو شريعة کے مطابق طریقہ پرسنل والا نہیں ہے وہ بات کرتے رہے جو اعلیٰ تعالیٰ نے فرمایا جائے جوڑا جنام علامہ تقول منام اعلیٰ تفلون ہم واقعی تو جو خود نہیں کرتے ان کے بیچ بہتر ہے